ادخل يا استاذ عاطف، صور وهيص براحتك. مين ده؟ ده المساعد بتاعي. يلا يا راجل. ماله كده مش واقف على بعضه؟ شكله كده معاه ممنوعات. لا ممنوعات ايه ده؟ هو بس اول مره يشوف جو زي كده يعني. يلا يا راجل. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده عاطف؟ ده اكل ده ولا ده حلو ولا حادق ده يا عاطف؟ ايه ده؟ حلو وحادق بس يا الله رجب. اكبر، الله اكبر. ايه الحيوانات دي؟ حيوانات ايه دي؟ فراخ يا فرخ. دي فراخ كبيره قوي يا عاطف. طب استنى بس هقول لك على حاجه. يا جدع اسمعني. لا انت مدوح. يا استاذ. الصور دي ما تروحش لأي جورنال أو مجلة تانية. اعوذ بالله ونقدر. ده انت الاستاذه. اصور حضرتك؟ لا. انا هحضر هنا يا عم اشرف. طب بس دوس سيادتك سنه دبريش وسنه فرامل كده مع بعض واحده واحده كده. ايوه. الله ينور يا استاذ عاطف. الله يخليك. شكرا يا استاذ. عمرك. على ميعادنا بكره بقى يا عم اشرف. ان شاء الله يا استاذ عاطف. السلام عليكم. السلام عليكم.